يلا سالك المغفرة والعزيه من كل بر، يا ذا الجود يا ذا الكرم تجعلني من الشاكرين، وثبتني على طاعتك في ذكرك وحسن النظر، وارحمني بيوم القيام واجعل لي كتابي يمين، ابو محسن يقول الوداع يقلى من عيون البصر، لجنات ربي وعاد فيها كافة المؤمنين، واجعلها بدار الخلود جنة بها المستقر، واجمعنا بها يا كريم لأنك أرحم الراحمين. هذا واجبي بالدعاء ومن فرق حبيب صبر يوم بالقضاء والقدر، والله بشر الصابرين، وأن يودعوه الصباح كان وقتها تحتضر، ساعة الوداع الأخير ذا محسن وهذا حسين، جدا ساعة الاحتضار بتشهد وكل انحضر، يوها يطلبون السماح والرحمة لها طالبين، بالرابع بشهر عشرة من شوال جاح الغدر، كان فاجعه على الجميع والأسرى وعلى قربين، عصر السبت ودعتها ودمع العين مثل المطر، يا عين ذرب في دمعتك بو محسن ترينا حزين، كان هون علي يومها للعر المنيع انشطر، أو شامخ ثمر زلزلة وتصدع وروح طحين، لكني بحكمك رضيت من يوم بغيرك كفر، بيدك موتنا والحياة مؤمن بالغضا واليقين، واهتزت بنيمك لها من حال انتشار الخبر، وامر الله ما له مراد لنا كلنا ميتين، يا ذا الموت لا سامحك ما عاد شاف منك مفر، احباب لنا خلتهم كانوا بيننا عايشين، يا الانسان مهما تعيش بيجي يومك المنتظر، رزقه والقدر كتبه بطن ما وعده جنين، هذا الدار دار امتحان عاملها بتقوى وبر، وتحظى بدار الخلود بها ينام المكرمين، يا تاريخ عود وراه قبل من زمان يصر، نتذكر حياة أمنا عانت من مرضها سنين، بتذكر زمان أمنا كان ظلنا بالصغر، كان ضاونا والحياة وسط البيت متوارثين، بتذكر سنين مضى كم سارت علينا السهر، كم سارت ليالي الطوال ما تغمض لها أي عين، وكان شمسنا المشرقة وكان نورنا بالسمر، كان دفئنا والحنان كنا حولها آمنين، وكم نحى على حقنا وعانى من وراه الأمر، طول الوقت متعبة والله كان خيرة معين، عاجز دهر كل الكفاح منذ صغرها للكبر، للستين من عمرها مرت كلها ساعتين، تاريخ مجرب لها ما يعرف ملامه وشر، ما حد شاف منها أذى وجيرانها مشتكين، سار بظلام عتيم يومي من عيوني نشر، طول الليل ذكري بها سار والبشر نايمين، بعد الآن يبقى لها منا بالدعاء نستمر، يا اخواني معدعوا لها بالرحمة لها كل حين، ويجعلها بدار النعيم يطعمها حسين الثمر، ويجعل لبسها من حرير سلك يكرم الأكرمين، يا نفس انصحك بالصلاة والتقوى ليوم السفر، بعد الموت بيجي حساب عن أعمال تتحاسبي، واختمها بذكر النبي من كاتب بحبر السطر، المختار سيد أمته والمهدى للعالمين، المختار سيد أمته والمهدى للعالمين.